عشت الدنيا قاعدة تهضر على الحفرة. اليوم بفضل ربي سبحانه عز وجل وبفضل الرجال استطعنا أن نقضي على الحفرة الملعونة، حفرة الملعونة اللي جاتنا في بن عكنون، قضينا عليها اليوم. واستنى، قال لي حسين ما تنساش الدعاوي قبل، نعود نسخن وننسى الدعاوي. نروح مباشرة للعزايز والشيوخة. العزايز والشيوخة من عند النووي بور تي في، لكم مني كل المحبة والاحترام والود والتقدير وكلش. ماذا بكم؟ هربدوا يديكم وادعوا ربي ان شاء الله ربي يعطينا الخير. ها راكم تدعوا، راه تحت الشتاء الامطار حتى طردقت لنا حفره من عكنون. نقصوا شوية دعاوي، نقصوا باه ما تطرقوا لناش الحفر، نقصوا شوية la dose، خاطر قد ما تكثروا الخير، الخير احنا على بالكم باللي الخير بزاف مش مليح لينا، احنا مليح لينا الشر. ياه ولا واش قالوا يا جنرال؟ ما هو جنرال قراه ده كاميرا نسموه جنرال، تعود تقولوا ثاني النووي راه يخدم مع العسكر ثاني. ياه المهم قلنا الله اكبر الحق. تحية للعزوز والشيوخ في كل مكان، ارفدوا يديكم ادعوا لنا ان شاء الله ربي يحفظ الجزائر، ربي يعطينا الخير، ربي يالف بين قلوبنا، وربي يسقم الاحوال ان شاء الله. قلنا مباشرة نحن وعدناكم باللي نتبعوا الاحداث. الحدث هو في ال week-end، على بالكم الحكاية تاع الحفرة، طردقت لنا حفره في بن عكنون في الاس. الحمد لله ثلاث مرات، الحمد لله اللي ما فيهاش ضحايا، هذه الحمد لله. ثانيا الحمد لله اللي جات في ال week-end. ثالثا الحمد لله اللي جات في العقبة، خاطر الجماعة تاع العقبة دائما يطلعوا نقولوا dégradé يدير première ولا deuxième، يطلع غير بالعقل، باكي يطيح في الحفرة يطيح غير بالعقل. تخيلوا لو كان جات الحفرة تحفرت لنا في طريق مسرحه بالي، وجات في نهار les jours de travail، نهار تاع الخدمة، وعاقبوا كان ثلاث كيران ولا ربعه ماشي تولي dégât. الحمد لله يا ربي. ولكن القضية راهي ماهيش في الحفرة، الحفرة من عند ربي. على بالكم باللي رحنا عاينا المكان، لقينا حقيقة باللي كاين واحد الحفرة هذه راهي قديمة، الطريق هذه راهي قديمة، خدمتها سوناطرو في الثمانينات، الله اعلم في النهاية تاع الثمانينات. الحفرة هذه من صرات طردقت واحد la ligne تاع القنوات الصرف الصحي اكرمكم الله، صح automatiquement الحفرة لازم نخدموها. صح، هي راه فيها حكايات وحكايات. نشوفوا الفيتيه حسينه. اطلق حسين، اقلع علي النووي، اقلع. هاي الطريق بالعكنون، هاي الحفرة، هذه هي الحفرة. شوفوا يا جماعة، بالاقل يا حسين، بالاقل يا حسين رد لي الماء باه نعلق، رد لي الماء باه نهضر راسي. هاي الحفرة كيما تحفرت، روح للماء وراها الماء لداخل. يا حسين راك عقبت لي الحفرة، عاود نروح يا سيدي، عاود وريها للمشاهدين. ما عليها حسين، نعطيك رشوة. كي يكون معك النووي روح يا سيدي، خلي النووي روح. اسمع، ال morceau الاول تاع الحفرة خليه، وال deuxième نقلع عليه النووي. يا اخي متفاهمين؟ هاي روح، هاي الحفرة، روح، هاي روح. هاي الطريق تاع بن عكنون الاس، معروفة بالاس. هاي ليك، هاي الحفرة، هاي ليك الحفرة، هاي ليك، احبس، هاي ليك هنايا. اطردقت l'assainissement، خرج الماء. دركو هنا واش لازم؟ لازم الماء هذا يديروا له déviation، يحرفوه على الطريق، ولازم يحرفوه ويخدموا l'assainissement، ولا يبوشوها ويديروا له déviation. ما لا لا واش داروا. المهم اطلق حسين، تدخلت السلطات، تموبيليزيات كاع الدنيا، جاو الخدامين الله يبارك، الخدامين بكل انواع الله يبارك. هذه الماشينه الاولى اللي جات النهار تاع اللي طردت الحفرة، راه مازال ما جا حتى. هام ليك الله يبارك جماعة تاع الهيدروليك، هام ليك ولاد الجزائر، هام ليك اللي يردموا الحفرة. هذو هما يا جماعة، شوفوا جماعة اللي يردموا الحفرة شكون. هام ليك مساكن. تحية الى العمال تاع الهيدروليك تاع مديرية الري السيال، هام ليك، ها راهم يخدموا. ها ولاد الجزائر، ها يقول لك الجزائري ما يخدمش، كي نحبوا نخدموا نخدموا. ها ليك هنا دركا الليل، الليل راهم يخدموا في الليل وفي النهار. شوفوا يا جماعة، جماعة تاع ال travaux publics، جماعة تاع الناتكوم، جماعة تاع السيال تاع الهيدروليك خدامين، راني نقول خدامين. شوفوا يا جماعة. اللهم صل على النبي، مجندين ليل كامل هما يخدموا، ليل كامل هما يخدموا sans arrêt، non stop. ها مليك يضربوا في البالا. ها ابناء الجزائر، وبفضل الله وبفضل ابناء الجزائر استطاعوا به يردموا الحفرة هذه. الجزائريين يا جماعه، هذا انا كي رحت شفت تما استنتجت حاجه. الجزائريين حاجة ما هي كبيرة عليهم، كي يحبوا يخدموا يديروا اليد في اليد يديروا المعجزات. المشكلة هنا ان شاء الله تكون هذه اول حفره، ومن هنا نبداو نغلقوا كاع الحفر تاع الجزائر. ماشي هذه الحفرة وحبسوا، لا لا، لازم الحفر تاع الجزائر كاع نديروا لهم هكذا. والحفره الكبيرة هي اللي نخرجوا منها الجزائر، لانه الجزائر راهي طايحة في حفره، الجزائر كاع راهي طايحة في حفره، لازم نخرجوها منها. وهذا هو ال message، هاو الدليل. حفره كي حبيتوا ما تخدموها درتوا اليد في اليد في مده قصيره، هالك قضيتوا عليها، حفره الملعونة اللي دارت لنا المشاكل وقطعت لنا الطريق. ها ملك الله يبارك، شوفوا ولاد الجزائر، هام travaux publics، سيال النتكوم. تحية الى عمال النتكوم، عمال travaux publics. احبس احبس احبس. هذه الخدمة كاع اللي خدموها ابناء الجزائر في ال week-end. اليوم الصباح، اليوم الحد، السلطات المحليه، الوالي زوخ ووزير الاشغال العمومية والجماعة تاعو وعدوا، قال لك بلي اليوم صرا فيها شوية retard. ورحنا الصباح في الليل لقينا الوزير طلعي، ورحنا الصباح في الظلمة لقينا طلعي، وقفنا ثم وشفنا الحالة كيفاه، وخلصت جوايل 11 ولا 11 ونص قضينا على الحفره، ردمناها وفرحنا. هيا اطلق يا حسين، هاي اللي دشنت الطريق، قضى هاي الحفرة كانت هنا الملعونه. هاي هذا يا جماعة الجزائري كي يعول يخدم حاجة ما تجي في الطريق. الله يبارك. شوف هاي هنا كانت الحفره، هاي اللي مردومه عاشت الطريق لاباس بها بفضل ربي سبحانه عز وجل، ثم بفضل ابناء الجزائر اللي بايتين يضربوا في الباله والبيوش. قلنا جماعة الناتكوم اللي عندهم شهرين ما خلصوش، جماعة الناتكوم مساكن، جماعة ال travaux publics تهلاو شوية في الخدام يا جماعه، خدام مسكين راه مغبون، تهلاو فيه. قال لك الاجانب، ما كان لا اجانب لا والو، الخدمة خدموها ابناء الجزائر 100% جزائريين، وقفوا عليها في ظرف قياسي، استطاعوا انهم يقضوا على الحفره. اطلق يا حسين، احبس يا حسين، هذا مدير الاشغال العموميه. اطلق يا حسين. ما كان حتى اشكال، لانه مقاييس معمول بها، المقاييس المعمول بها تقنيا هي المقاييس معمول بها تقنيا في الردم. كان معنا المخبر، القياس كل يعني حوالي 20 الى 30 سنتيمتر. كان ال compacteur، يعني ال compacteur pneumatique، cylindrique، la niveleuse، كل المعايير المعمول بها تقنيا. بالنسبة لي يعني الوقت تاع le remblai استعملنا طريقه تقنية اخرى اللي هي يعني le gravier مع le ciment، ce qu'on appelle حنا تقنيا la grave ciment. بالنسبة اضفنا اليها هي تقوية عن طبقات la géogrille اللي تزيد اضافه الى بالنسبة للعادي، لانه العادي ياخذ وقت. سؤال بسيط فقط، خبره ويد عام main d'œuvre جزائرية 100%. كل جزائري 100%، عكس ما يقول البعض نحتاج الى يعني. وهذه الحاجة الزينه. انا اكره هذا شركة في شهر نوفمبر. كل جزائري وانا مهندس جزائري واعتز بذلك. احبس احبس احبس. هذا مدير تاع الاشغال العموميه، قال لك خدمناها وبيد جزائريه، وهذو الجماعة كاع راهم متطوعين زعما. بصح كاينه حاجة يا جماعه، كاين واحد مشهور في الطرقان ما شفناهش اليوم، ها ما بانش. حداد، علي حداد هذه يا علي يا حداد. normalement هذا النهار هذه ليلتك، normalement تجيك ما الكوامن تاعك الحمور هذوك التشينيين والكا هذوك العقارب هذوك اللي يخدموا في الطريق يا سيدي. هما الكل بعثت لنا كامي وعقرب يا سيدي، غايب بينهم برك يا ها والله. اللهم صل على النبي. الله يزيدك اخويا، مانيش نحسد فيك. الرزق هذاك اللي عندك كاع وما عرفش تبعث لنا عقرب باللون كيما هكذا، كيما تاع الفيوزه الاوتيراش بي تاع حداد. ياه اللي قلنا الحفرة ردموها ابناء الجزائر بالباله والبيوش الرجاله. ودركا هاو الوزير طلعي راه يضحك كيف فراها شوية retard، ولكن طلعي اليوم نطلعوه، وشحال من خطره نهبطوه نقولوا هبطي. بصح اليوم يا جماعة هذه حقيقه، هما جماعة السلطات المحلية هو وزوخ الوالي زوخ تاع والي العاصمة قال لك ودي نقضوا على الحفرة هذه، وقضوا عليها بفضل ربي قلنا وبفضل الله. وحنا نعاودوا، خلينا نسمعوا ال sonore تاع طالعين وبعد نهضروا. اطلق يا حسين. صباح الخير. صباح الخير. راك في ال chantier مع الصباح سيد الوزير، واش؟ شوف، تعاهدنا مع هذا المشكل باش نفتحوا الطريق اليوم الصباح. عندنا يعني بعض التعطلات، ولكن سيفتح بعد ساعة من الزمان طريق. في مهندسينا وشركاتنا يخدموا يعني ليلا نهارا، خدموا non-stop البارح ليل كامل، الحمد لله هم جابوها. هذه بالك كي كانت في بن عكنون سيد الوزير ولا لا؟ بن عكنون يعني. بن عكنون سيد الوزير. النقطة هذه حساسة شوية في المرور. في المرور. العاصمة. الناس كنت تعدي هذا l'axe هذا routier مطلوب. يعني وعدتم خاصة الصباح واليوم. وعدتم ووفيتوا بالوعد سيد الوزير. ان شاء الله بساعة او ساعتين تأخر، ولكن وفينا بالوعد. تخلصوا pénalité de retard سيد الوزير. خلص حتى. هذه هي. قلنا حسين مازال رحت خلاصة. احبس، عاود ولي، لا لا ولي، احبس احبس. هذا اسن هاو الصح، الوزير ولا الوالي ولا المسؤول بفضل قلنا ربي وبفضل هذا ابناء الجزائر هما اللي يردموا الحفرة. نوجه لهم تحيه، جماعة الناتكم، جماعة travaux publics تاع البوصوصي هذوك تاع الطرقان، وجماعه تاع ال SIAL، جماعة تاع الهيدروليك، جماعة كاع اللي وقفوا الشركة الثانية الوطنية هذيك في سام ولا يسموها تاع الاشغال العموميه، هذو اللي وقفوا بايتين بايتين للصباح. تحية اليهم من عند النووي بور تي في. وماذا بينا يا جماعة نقول لكم هذو الخدامين ولاد الجزائر راهم محقورين كما تعناتكم مساكن. اليوم اشتكاو، قال لك عندنا شهرين ما خلصناش ورانا نعيشوا في حياة مزريه، ورانا نقول لكم في العاصمة ماذا بكم تهلاو فينا. وجهوا لكم نداء يا جماعه، يا المسؤولين، تهلاو في ابناء الجزائر، راهو ما تلقاهم غير هما، كي تتضاق الحالة تلقاهم غير هما. اطلق لي يا حسين. زعما انا ميسي، زعما انا رولاندينو. هابط النوي هابط. صحيتوا، يكثر خيركم يا رجاله. لا لا هابط. لا عاودها. هابط النوي هابط. لا لا يا طالعين. ايه. احبس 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 احبس. هنا تبدا l'affaire، تحسبوها وقي قصره وضحك يا جماعه. اشفاو مليح، هذه شركة وطنية يسموها EVSM، العنوان تاعها سيدي موسى. تحية للشركة هذه، الاطارات والعمال، شركة تستحق الاحترام والتقدير. علاه؟ احنا رانا في بن عكنون، الحفرة تحفرت في بن عكنون وردموها اولاد الجزائر، وهذه الشركة اللي خدمت القودر وقاعدين. سمعوا مليح يا جماعه، تبعوا النووي مليح يا جماعة ما نغلطوش. خلونا نطلعوا طلعي نطلعوه اليوم ومن بعد نريقلوا واحد القضايا ثم. يا حسين وجد لي انه طلعي طالع طلعي وزير النقل والاشغال العمومية طالع، زيد له واحدة. استنى اطلق ال jingle.